هذه الأبيات موجهات للشاعر نواف الخشمان الحثربي، فأقول فيهن يا راتب من فوق تصنيع يابان حمرة تهوج القاع، خطه جديدي عليه أغلام فوق قبات الأبحار. النواف اللي له كيف يطيب يا الحثربي، شوق الجميلات سيار ودي بردك تعجل لنا بالقصيدي، ومن بعد قافي أبى أعترف لك بالأخبار. شوق الهنوف اللي له حب يزيد يقله خويك من على الوقت منهار، والقلب في وسطه كلاها اللي هي بيعطها السلام، ووصل الظرف جبار وعزي الحالي كان ما هي نصيبي. ألف هلا باللي لفى منا الأشعار، للضيغ ويراعى الكلام السديدي، يشكي من اللي يحبه ينور الدار، اللي عليها جروح قلبه تزيدي. ابشر وانا حر من احرار سنجار، وعيال زوبع والسيافة رصيدي، نرسل عليها جاهة كلها خيار، وان كان عيو هم عليها من عيدي، نجيبها لو دونها سربة اشرار، مدام ربعك بالمعارك تبيدي. وسلامتك.